مرحبا بكم الناس الكل على جوكر تكس. الفيديو متاع اليوم هو تيست وريفيو للجو سايبر بانك 2077. الجو هذا خرج اخر عام 2020 بار لي ستوديو سي دي بروجيكت ريد. الاستوديو هذا عمل لنا في رايي احسن جو في تاريخ الجيمنج، ولا نجم نقولوا احسن جو درول في تاريخ الجيمنج، اللي هي سيري ذا ويتشر. قعدنا نستناو 8 سنين باش تهبط سايبر بانك 2077. يلا بتعمل سبسكرايب ونبداو الفيديو مع بعضنا. سايبر بانك جو اكسيون ار بي جي في عالم مفتوح، جو نلعبوه برينسيبالمون على بروميير بيرسون ونتعداو للتروزيام بيرسون في المود كوندويت. اول ما تبدا تلعب وتختار الكاتيجوري نتاع البيرسوناج نتاعك من لي 3 كاتيجوري ديسپونيبل في اللعبه، تتعدى للمود كرياسيون دو بيرسوناج. سايبر بانك تعطينا لهنا دي موديفيكاسيون اي دي ديتاي دي اوبسيون بور كريي البيرسوناج نتاعك انفيني، يخليوك تاخذ برشا وقت باش تعمل البيرسوناج نتاعك كيما تحب. اون فوا كملت الكرياسيون نتاعك وجاتك التصويره نتاع اللعبه، نوصلوا لاقوى حاجه في رايي في اللعبه هذه اللي هي الجرافيك. الجرافيك الحقيقه روعه. لو موتور جرافيك ريد انجين ورا اللي هو من احسن لي موتور جرافيك ديسپونيبل بور لا كرياسيون دي جو، كيفو كيما الاريل انجين وساعات خير منه. الالوان لي تكستور لي ديتاي في سايبر بانك حاجه من ورا العقل. لو تيم فوتوريستيك، لي بيرسوناج، لي انيماسيون تاع كل حاجه في اللعبه معمولين بادق التفاصيل. سايبر بانك وظفت التكنولوجي نتاع الري تريسينغ بطريقه خارقه للعاده. الري تريسينغ هو الا تو سامبلومون لا سيمولاسيون نتاع لي ريفلي اون طون ريال، خليت سايبر بانك تنجم تكون من احسن لي جو جرافيكمون في وقتنا هذه، كان مش احسن جو توا. مالوزمون القوه هذه تنجم تكون ليميتي بالكونفيغوراسيون نتاع البي سي اللي عندك ولا حتى الكونسول. نتعداو توا للجيم بلاي نتاع سايبر بانك 2077. كيما حكينا سايبر بانك ايت ان جو اكسيون ار بي جي على بروميير بيرسون. انا واحد من الناس عمري ما كنت مقتنع اللي ان جو درول ينجم يكون على بروميير بيرسون، مي كي جربت شويه سايبر بانك تبدل شويه رايي، على خاطر ريالمون الجرافيزم والليزانيماسيون كانوا ياسر قويين. لي كومبا لهنا يسون فاريي وتنجم كل مره تبدل لابروش نتاعك من لابروش ديريكت جيم فايت للكور كور ولا حتى لانفلتراسيون. لي جيم فايت مخدومين مليح، فيهم برشا اكسيون ريتم رابيد نيرفو. لانفلتراسيون بار كونتر ما كانتش في المستوى، على خاطر الانتيليجنس ارتيفيسيال كانت ياسر ضعيفه وفيها برشا ديبوك. الأسلحة في اللعبة فيهم برشا فارياسيون اوريجيناليتي، وتحس بالفرق كل ما تبدل السلاح. الانيماسيون ولا حتى في اللي يطير يخليوك ايمرجي في وسط اللعبة وعامل جو كبير. بار كونتر اللي ما عجبنيش هما في لي زارم كورا كور كيما لي كاتانا ولا لي لام سيبرنيتيك، فيزوالمون صحيح مخدومين مليح ومزيانين، ولكن ما زادوا شيء في الجيم بلاي. تو نتعداو لليستوار واللي كانت في جو سايبر بانك 2077. كيما حكينا قبل، البيرسوناج برينسيبال فانسون ولا سامبلومون في مرسونير يحب يحير اسمه ويعمل فلوس في نايت سيتي. مانيش باش نحرق لكم السيناريو ونقول لكم راهو يحب نعمل مود زاد. العالم اللي عملته لنا سي دي بروجيكت ريد في سايبر بانك عالم كبير برشا. الماب برينسيبال نايت سيتي كبيره ومعبيه باللي كيت سكوندير وباللي ميسيون انيكس. كان تحب تكمل الجو سيناريو برينسيبال برك حط ما بين 26 و 27 ساعه. كان تحب تكمل ميسيون انيكس وتوصل على 100% نجموا نوصلوا حتى هيك ل 70 ساعه، وهذه الحقيقه حاجه خارقه للعاده اون دوري دي في. الحاجة الثانية اللي حبيت نحكي عليها في سايبر بانك 2077 هي لي بيرسوناج سكوندير. سي دي بروجيكت عملت لنا من احسن لي بيرسوناج سكوندير في عالم الجيمنج. جوني سيلفر هاند اللي عملوا كيونو ريفز اللي باش يتبعنا من اول اللعبة لاخرها، بانام جودي تاكيمورا وبرشا دي بيرسوناج اخرين. يلفون ماركي لي جيمر كيما برشا دوتر بيرسوناج سكوندير في لعب اخرين. نوصلوا لاخر بارتي من الفيديو متاعنا، هي لافي والفيريديكت متاع جوكر تكس في سايبر بانك 2077. الجو كيما قلنا مزيان برشا. نايت سيتي والتير فيتوريستيك نجحت سي دي بروجيكت باش تعمل لنا حاجه خارقه للعاده. كيلكو بيرسوناج باش يبقاو في ذاكره لي جيمر نتاعنا. بور لي كومبا ما كانوش ديما انتريسون الحقيقه، وساعات برشا لينياريتي، ماكش باش تحب تمشي اون مود كور كور ولا مود انفلتراسيون، على خاطر الاي ام تاع لي زانمي ما كانتش في المستوى.
ميم افيك لي باتش اللي مهبطينهم توا وصلنا ل 1.06 ديما فما دي بوغ والانتيليجنس ارتيفيسيال ما كانتش مخدومه مليح. البي سي نتاعنا اللي انستالينا عليه سايبر بانك 2077 بروسيسور i5 10600K كارت جرافيك RTX 3060 Ti و 32 جيجا رام. انستالينا جو على اس اس دي لعبنا 1080 بي الترا والار تي اكس اون. الاف بي اس اللي وصلنا لها كانت ما بين 56 و 70 وهذا مش خايب لان جو مال اوبتيميزي من الاول ولي باتش قاعدين يهبطوا ويحسنوا فيه. دونك كان تحب تنستالي جو ديما اعمل طلع الكونفيغوراسيون مينيمال ريكوموندي قبل ما تنستالي. Cyberpunk est un jeu هبط فري دي ار ام كيما ذا ويتشر. دونك تلقاه على الانترنت تنجم تيليشارجي من لي سيت نتاع لي جو ولا من لي سيت نتاع ريباك كيما فيت جيرل ولا دودي ريباك. اما كان عندك فلوس وتلقى جو ديسپونيبل ديما اشري خير. هذه كانت اول فيديو على الشين يوتيوب نتاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله نزيدو نحسنوا في الفيديوهات الجايين.